سلامات. لا يمكن إنجازات تاريخية دون دفع أثمان باهظة. إن لم نواجه العالم والمعاناة فلن نحقق من أهدافنا النبيلة. لذا قيل: وما نيل المطالب بالتمني ولكن توقظ الدنيا غلابا. وما استعصوا على قوم منال إذا الإقدام كان لهم ركابا. يا أخي، لا تحاول أن تجد كل شيء بثمن بخس، فالحياة لن تؤخذ إلا غلابا. سلامات. المطر الغزير.